السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جينا للسوق ديال اللحم، واحد ال supermarché ديال اللحم. غندخلو نشوفوا الاثمنه كي دايرة هنايا والفرق بينها وبين الاثمنه في المغرب. المهم عندك الكبده ب5 اورو الكيلو، يعني 50 درهم الكيلو، الكبده ديال العجل، العجل باقي صغير، عجل صغير. هنا عاوتاني القلب ب5 اورو حتى هو، 5 اورو الكيلو ديال حتى هو ديال العجل. اثمنه زوينة الصراحه، ولا علاقة بها، لا علاقة لي بها ديال المغرب. غادي ننتقلوا لسميتو، غادي نشوف معكم هنا لحم جدي، كاين جدي ديال فخد. هنا ديال الظهر. الكيلو ب6 الرجلين اورو. ديال الجدي. قول 7. الفخد ب6 اورو 80. هنا عاوتاني. هنا عاوتاني جدي ب 6 اورو 80. الكيلو. نفس الشيء. جدي حتى هو. جدي صغير، داك ديال دغيا طيب صغير، شتو كي داير صغير تما. هنايا عاوتاني غادي نتحولوا للدجاج. هنا الدجاجات ديال كيبيضوا، بلديين زعما، ملي كيساليو ما بقاش كيبيضوا كيبيعوهم ب2 اورو و98 الكيلو. هنا القن 6 اورو 80 الكيلو. هنايا عاوتاني الدجاج 3 اورو 48 الكيلو. الدجاج اخر ديال الفيرمات 3 اورو تقريبا و 68 سنتيم. غادي نشوفوا هنا عاوتاني اللحم ديال العجل ب4 اورو 98، اللحم ديال العجل اللي بغى يدير شي طاجين ولا بغى يدير شي. هنايا عاوتاني البلاصة فين كان سميتو اللحم ديال ال bovino، حتى هي ب7 اورو 40، راه تقاضات. وكاينه الهبره ب8 اورو 85، الهبره ديال اللحم راه غادي يعاودوا يحطوها، كتسالي وكيعاودوا يحطوها، 8 اورو و85. صراحة غير اللي ما بغاش ياكل اللحم، ولا علاقة ليها باثمنه ديال المغرب والله. كاين هنا عاوتاني سميتو ال vitello، الكرعين ب4 اورو، الكرعين ديال العجل ب4 اورو الكيلو، يعني 800 الكيلو، راه لا علاقة الاثمنه ديال المغرب. هنا كاينه واحد oferta اللي هي promotion ديال اللحم، 9 اورو 70 ديال الهبره، شي هبره عاوتاني بشكل شي هبره نقية زعما. ال bovino عاوتاني 7 اورو 40، هانتوما ال bovino 7 اورو 40، يعني لحم العجل، لحم العجل 7 اورو 40 الكيلو. غادي نشوفو هنايا عاوتاني، هانتوما المليوجات، اللي بغى يدير شي طويجين ولا طنجيه، راه دايرة 8 اورو 30، يعني 1860 ريال ولا 30 سنتيم. هنا عاوتاني غادي نشوفو واحد اللي بغى يدير ال filet، هانتوما ال filet 13 اورو 55، 13 اورو الا بغى يدير شي filetto ديال اللحم، شي بيستيكا ديال اللحم ب10 اورو. Crosta هنا الكفتة دايرة 7 اورو 20، دايرة 8 اورو 20، على حساب شنو بغيتي. وكاينه عاوتاني 11 اورو 40، على حسب الاثمنه ديالها، على حسب فيها الشحمه كثيره، فيها الشحمه قليله، فيها الشحمه. هنا غادي نشوفوا ديال 11 اورو 40، هي هذيك اللي الداخل راه كتبان، راه الداخل راني نوريها لكم دابا. هذيك الحمراء راه هذيك الحمراء الاولانية، وديال 8 اورو هي هذيك الاخرى، ورخيصه غادي وكتنقص الثمن حتى تبان لك هاد البيضة هذه ناقصه عليها في الثمن، هي ديال 7 اورو 1400. كما شفتوا دابا معنا الاثمنه. ملائمه بزاف للجميع، وكلشي ياكل اللحم. وعرفتي راه اليوم كاين واحد الزحام. هنا عاوتاني طريفات ديال اللحم، هانتوما شفتوهم ب9.30 اورو. هنا عاوتاني الطريفات، دوك الطريفات تا هما اللي بغا يدير قطيبات ولا يعني كاين الاشكال ديال اللحم، بغيتي من اي بلاصة كيعطيك منها. هادي حتى هي ديال اللي بغا يدير شي ب4.80 اورو. هانتوما هبره، شفتوها هبره ب4.80 اورو، على حسب اللحم، على حسب الصغر، على حسب الاثمنه كتختلف. كما شفتوا انا درت بكم اليوم دوره على دوره في السوق ديال اللحم. شفتوا الصف كي داير، الناس راه ما تلقاش بلاصتك عندهم.